What do you want? Hmm? What? Where's my phone? Where is it? Mommy, you take it? Mommy. استنى دقيقة. I want my أودي راه phone. جاي دوكا، استنى باش I نكملها. got it first. I want my phone. You take it on my hair. I want ABC. It's not fair. I'm so rude. I want ABC. You take my phone. You take my phone. I got it first. Hello حبيباتي، merci. وتاني الغوج حطيته لك في chargeur يا حبيبي، يا حبيبي، راح يتكوبا، راح يتكوبا. حطيته لك في chargeur يا صاحبي، راح يتكوبا. I wanted your ABCs here. I got it first. راح يتكوبا لك، دوك يتكوبا لك. You تقول got لي in the kitchen. إيه، ماشي انا هو تكوبا. You got in the kitchen. وراه الاخر. Oh, I don't have charger. يضع chargeur. Oh, here is charger right behind you. حوجي نحبك مع لولو عمري. وش راكم حنوناتي؟ Ça va؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. اختي انا كملت ولا جيت كملت هذاك الطيب يا اختي، كل واحد وتجيه الطقطقه تاعو. Je vous aime beaucoup mes chéries. هلا سلام فزوج رايحه طيب، كملت الطياب حنونتي. دوك تشوفوا درت هكذا، حكمت deux cuisses كانوا عندي هكذا مواسيين، قطع، حطيت لهم الثوم، حطيت لهم الفلفل، فلفل purée، حطيت لهم tomate purée، حطيت لهم الحرور هذيك تعرفوا الثوم، خلط جلط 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 هكذا، قطعت البطاطا petits dés هكذا وحطيتها، الله الله تتقلى معاهم، تق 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 تق، زدت رميت لها السلق، les épinards، تق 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 تق، قليتهم كاع، حطيت لهم كويس تاع الماء وخليتهم يجمروا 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 يا اختي. والحاله شوفوا كيش راهي يتجمروا عمري اختي، شوفي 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 شوفوا كيش راهي يتجمروا، شوفوا اختي كيش تشموا الريحه راح يهبل. قال لك هذه لازم تتكل مع السلطه، البطاطا والسلق، الله الله. كانوا عندي deux cuisses farcies حطيتهم معاهم ما شاء الله، درتها بالبطاطا هكذاك، قليتها البطاطا جات تهبل خلاص المقله، ودرت معاها les épinards. ودوكا هاد la sauce كاع هذيك نخليها تشرب. شوفي كيفاش طابت، وخلي البطاطا طيب مليح باش تجي مشمشخه. اختي سميرة صبروا تزمروا على روحكم. دوك يجي يقول لي بالصباح وانت في les lives وبيتها غير les lives، سنا قطع الخبز يزيد يجي يشبعني هضره، خ عليا خ عليا وتبهديله، يزيد يجي يشبعني هضره، يخف عليا على جالكم، على جالكم. اليوم يسود لي حلايسي، اليوم تصرا la bagarre domicile. دوكا affaire واش من روبا يا اختي، affaire تشمار اختي، affaire تشمار اليوم يا اختي. اليوم ياكل لي مخي يا اختي، اخ نندب حلاكي اليوم، ياكل لي سعدي اليوم. يقول لي من الصباح انت مرا ماشي تاع دار، اليوم يقول لي انت ماشي تاع دار، اليوم ناكل حلايسي. قال لك واش دير داك دير حب الشلاضه غير هو يديرها، هاي لك الشلاضه يا اختي. وها الطوماطيش راح يجيب، كل مره يخير الطوماطيش يروح يتشهالي يا اختي. تشهى لعمرك، حبيت الشلاضه ديرها لعمرك يا اخو. انا طيبت، انا طيبت يا اختي، انا اللي عليا طيبت. دوك هو يتشهى يا اختي، اللي يتشهى يدبر راسو. هاي كايزات تبلوكات هذا دوك جاتو عليا اليوم. اصبروا دقيقة. اختي نخلوها تجمر، لازم تبلع كلش. برافو اختي. اختي واش تحبوني ندير يا اختي؟ سكت حلايسي يا اختي، دوك يقعد يعاطي ويشاطي كي العجوزه دوك. وهذا منا يا اختي، ما كاش حاجه ما درناهالوش اليوم، ما كاش حاجه. لازمني assistante sociale نروح نشكي لها. انا راح نخرج قانون، راح نبدل قانون في اوروبا كلها. انا راح نبدل قانون، راح نرجعوا حنا الامهات اللي نشكو من هاد الدراري اللي عطاوهم الحقوق على والو. ما تقدري تهضري معاهم، ما تقدري تنفسي معاهم، ما تقدري. هذا طفل تقدري تسميه pourri gâté من كثرة الفشوش الزايد. يعني انت الفشوش الزايد قالوا لهم هنا في اوروبا عندكم الحق، بعدا هنا في UK قال لكم عندك ال droit ما تهضريش معاه، ما تنفسيش معاه، ما ديريلوش. لا يلقاو تخشى هنايا. حنا اختي كنا صغار تخبشنا، تجبدنا من الشعر، ضربونا المعلمات بالمسطاره، تضربنا، شحطونا في يدينا هاك، شحطونا هاك، شحطونا هاك، دف دف، ضربونا هنا، ضربونا هنا، خلاو ما داروا فينا حنا الشيوخ تاعنا. هذا ممنوع اللمس، ممنوع الهضره، ممنوع النفس، ممنوع ال respiration. يلقاو تخشى هنا يعيطوا يكونفوكيوك، يلقاو تخشى هنا يعيطوا. اختي راح نرفع قضية انا يا اختي. اختي خرجناه، اقسم بالله. ماكدونالد كان راح يجيب له بالطونوبيل، يسمى يجيبهم له تاع. قال لك no eating، لازم ياكل داخل. وحنا ضربنا معاه ساعة كلا، جبناه بدلنا له. قال لك دوكا لازم، زاد دقيقة دخل للدار ناكل. عطيت له تلفزيون في البيت قد الدنيا، قال لك تليفون. شو اختي ولا حقوق المراه؟ اختي هادو الحقوق اللي عطاوهم تاع الزمر، هادي الحقوق اللي عطاوهم هاد الدراري هادو ما تجي المقصوف حق بيت ربي، غير لازم يبدلوا القانون. اختي جيحوهم كاع. طفل صغير ما تقدريش تهضري معاه، تمسخير. اختي شتي اختي القانون نبدلو يا اختي، وحق بيت ربي غير راح نرفض قضية على الدولة هنا، عباليش بيهم يا اختي. واه نهار الاثنين نروح نسجل، نروح لواسمهم ندير assistante sociale باش تفهموا هادوما تاع child care. نعيط لهم هادوما تاع child care، نقول لهم حنا الدراري هادو ما قدرنا لهمش، انا نبعتوكم عندهم اللمسيد، راكم جيحتوهم لنا كاع. هاد الدراري مادام راكم جيحتوهم تدوهم عندكم للدار وتحصلوا بهم، تدوهم عندكم وتربوهم. احنا عيينا، قتلتونا assistante sociale، نحو لكم الدراري ما تمسوهمش، نحو لكم. اختي دولونا ادو رامي ما ديتو، ادوها ادوها عليا يا اختي. نقول لهم يا اختي مانيش نقدر نهضر معاه، ملي دخلتو للمسيد وليت ما نقدرش نهضر معاه، ملي دخلتو للمسيد مانيش نقدر نهضر معاه. ادوه ربوه نتوما، انا j'en ai marre ملنا تعطوهم حقوق. حنا ما تربيناش هكذا في الجزائر، حنا ما تربيناش، حنا تربينا كيقول لنا بابانا نوض من الطابله نوض، كيقولوا لنا بابانا ديرو نديرو، كيقولوا لنا هادو ما غير is not fair، is not fair، is not fair، is not fair. وشنو is not fair؟ حنوني حتجيب لي الفلاوه تفلفلني وروح بيا عليهم في المسيد. اختي انا خلاص عييت منك، c'est bon، كل حاجة نديرها لك pourri gâté خويا مفشش. او باباك من انت من واش بيك انت حبيتو تاكلوني راسي؟ انا قلت لك je suis malade aujourd'hui. اختي يعرفوا بلي حقوق المرضى، المراة تاعي واش بيك المراة تمرض. دوك نعيط لهم daddy زيد، دوك كي يجي داديك تشوف انت وداديك تمسخي لو كان جا بنادم. ايوا your dad حنوني، دوك نجيبو لك، دوك نربطو لك بالسبته معاك هنا، نحط لكم في زوج سباتي ونربطوكم مع بعض في بعض. ايوا my dad وجاي my dad، انت و your dad تمسخي لو كان جا بنادم حنونتي. هادو child care هادو ما قعدو، هادو ما assistante ودني وما تهضريش مع ولادك وحقوق وحقوق. مارك قال لك حقوق النشر، حقوق الطبع، هادو حقوق الزوج، حقوق الطفل. يا اختي بزاف علينا يا اختي، انا عييت، انني مريضه اليوم. هما خلطوا فيا، او خلط فيا الطفل خلاص، هو خلط فيا والاخر زاد خلط فيا، عييت. واش عاود جاو دوك يلقاني ما قطعتش الخبز. اختي انا دوك يلقى الخبز ماشي مقطع يدير فيا حاله. دوك تتخلط général، دوك الخبز يلقاه ماشي مقطع يدير لي problème، وانا دوك يلقى الخبز ماشي مقطع يدير لي problème، وانا عييت يا اختي، عييت عييت عييت. شحال هادوك الدماغ اختي، انا عييت والله. الطفل هذا حقوق هذا ال child care نعيط لهم نقول لهم يا خويا تحصلوا به، الطفل هادو فششتوهم ما تقدروش نهضروا معاهم يا اختي، نقول لهم ادوه نتوما وربوه، c'est trop والله. اختي عيينا، ما يهددوا فينا assistante sociale يدوا لكم ولادكم، ما تهضروش مع الدراري يا اختي بزاف يا اختي، حنا عيينا يا اختي، ما عنديش الحق، عندك الصح اختي. ربوهم التربية تاعهم يدوهم، حنا في الجزائر ما تربيناش هكذا، حنا تربينا والدينا قلنا نوضوا من الطابله. هذا من الصباح هو ساكن لي في راسي حنونتي، الصباح هو ساكن، حق الله غير درت له كلش اقسم بالله. الماكلة تاع الشناوه تاع خوه كلاها. وحنا غير نقلشوا في نوريكم les yaourts والدنيا اللي نشوف، بصح بزاف. ها ما خلاش même pas اختي، ما خلاش même pas ينفس. جا الراجل تعبان من الزنقه. It's not fair you, mommy. شتو؟ I got this for the one ABC. ها هي one ABCs. اختي بزاف، والله غير بزاف، حق بيت ربي اختي، راسنا خلاص طاب طاب طاب، ما لقيناش مين ندوها خلاص. هاك روح ديها ليا ومشي. هاك daddy وجاي يدير salade، اجري. صح عندك اختي بزاف والله، يدوم هما يربوهم. خلاص راح نخرج انا قاعدة وراس ديني، غير راح نديرها، غير نكتب البرية لل maire نقول له هاد الدراري، وكان ما نقولها لهمش تقولوا فازو قالت. انا كبرت يا اختي، اختي كبرت مع بكري كانوا شوية بحال بين انا ولادي ما يعرفوش كاع الطرافيكات، mais هذا السبتوت يا اختي الجيل المقصوف تاع دوك يعرفوا كلش. انا لونا ورامي ترباو لا تشيتشي، كنت نديهم بزاف للجزائر، هذا كيما واش يروح بزاف، هذا ما تضربش الحقنة تاع الجزائر، لازم نروح ولا نخليه مع الحاجه، نديه عند ميمتي ونخليه يضرب عام، ما نقدرش même pas نبعتو عند مانو تاع زيد فرنسا، عند باباه مانو فرنسا، نروح ندير assistante sociale ودني تاني في فرنسا، نبعتو للجزائر ياخذ يشبع الكوكا. راه نوريلو انا في الجباجات شابه يا اختي، راني مع موفيسانا تاع هذا الطفل. زاد الاخر يقول لك الصباح وانتي تواسي ما درتيليش ناكل. شفتو؟ اختي تتخلط général، دير راح نخلطها خلاص اختي، كراهي عيوني. اقسم بالله غير معلمه يا اختي، وراس بابا غير راني مريضه، قسما بالله راني مدوخاني كارثة. راني شوف طيبتها هذيك البطاطا قليتها كاع يدك يا دلك يا دلك يا دلك. شوفوا شوفوا حنوناتي، شوف يا اختي، وانتي واش دخلك في الرجال واش راهم يديروا هنا حنونتي؟ خليهم يا اختي، كاين live تاع مرا ما يدورش فيها راجل، هاكو تتمسخروا على بالهم وحده classe يدوروا عندها غير la classe، c'est pour ça يجو كاش ما واحد يحوس على رزقو يتزوج ولا يحوس على كاش مرا. اختي واش دخلك؟ داقت لك يا اختي، خليهم الرجال يجوا على بالهم باللي انا classe تاع بالطبع والشان تاع الطياب، رجال يحبوا يجوا لهنا يحوسوا، يقول لك هاد المراة sûr يدوروا عندها غير نساء اللي يحبوا يطيبوا من الصباح، واحد يكتب لكم انا حاب وحده شاطرة طيب. اختي يجوا رجال خليهم يحوسوا على زارهم، بالك حابين يتزوجوا. شحال ما حد تزوج من الانترنت، دوك جات لحقت لعندي جاتكم bizarre. اختي شحال من وحده جا مكتوبها بالانترنت تزوجت، انا نعرف بزاف، انا في فاميلتي وتزوجوا كاع يتك بالفيسبوك، عندنا بزاف حنا يا اختي même في الفاميليا تزوجوا بالفيسبوك، نتمسخروا نكذبوا على روحنا، نكذبوش على روحنا، تمسخير. هذه طابت، هاي طابت، انا طفيت عليها. هذاك نصاحبك بصحتك ربي يحفظك عمري، والله والله غير عندك اختي بزاف، والله غير نهضر sérieusement مع بالكم راني نخرط، راني نهضر مني صح c'est de la logique، c'est trop c'est trop. ولفوا لهم الطبايع هكذا ويقول لك ممنوع ممنوع، كي يقول لك ممنوع يا اختي ديروا لهم كاش عفايس هكذا يبنوا لهم يدوا يربوهم كاع، لي ماشي ممنوع وتشوفي خارج على الطبايع ويدير كيما يربوهم، نعطوهم لهم يربوهم لهم، وهذه هي من جميع parce que على بالهم حنا محروقين عليه، يقعدوا يهددوا فينا يهددوا فينا يهددوا فينا، نخرجوا لهم طاي طاي نقولوا لهم نتوما كنتوا تربوا فيهم ما حبيتوش ادوا ربوهم نتوما، هاي ادوهم لعندكم من الاخر. ها كانت هكذا كنت معصبة يا اختي، واش تحبي يا عمري، هذيك هي عمري كنت تهبلي قلت لها ما يتزوجوا ما والو، والله غير يتزوجوا. الناس كامل تقرا لبنتها مسكين. او جا او جا، تقلقتو déjà وراه عبدا بصح. عباكم انا بصاره بزاف ما نحبهاش تاع الصح، نقصر معاكم بصح بصاره ما نحبهاش. دوك يجي بصح بصاره، بصاره عندها حده، pas trop de بصاره يا اختي، pas trop de بصاره، بصاره ما تبصروش. ما حتى طلعتو 5000 يا اختي. من قبل كنتو تعايبوا نسبه المشاهدة يا اختي، ها كل ونسبه المشاهدة من قبل شحال واعرة يا اختي، كي شريقني فيها مارك الصوبيتي. شفتها كيفاش درتها لك مليحه، كشيت ريحه ها مليحه. راني قطعت الخبز انا وراسي، ما تزعلش، راني قطعت. وشنو؟ خبز. إيه، معليش. دير شلاضه. ها دير شلاضه خويا العزيز. تسحق واش تزيد تسحق؟ للبيت ولا؟ يما العزيز بزاف، انا والله ما حنا ناكل الاخرى حتى تتعشى. إيه، ما واش شلاضه ندير؟ دير شلاضه، انت قلت لي طوماطيش وكاعيتك، دير طوماطيش ودير الزيتون ودير الزيتون. وهاد السماطه اللي جبت حفظيهم هادو. هاتي. Merci pour les étoiles حنوتي، ربي يحفظك ان شاء الله. ميرسي، نحبك بزاف. زعما كي كنت نهضر وكذا زعما كنت هبطوا خلاص، حنا اللي علينا درناه. خلي خالتك تبعي دارت العيش بداك دير غير نديرو هاد الايام يا اختي. شحال راني ساخفه عليه. تعرف واش معناتها العيش؟ العيش impossible بالكوكس. بصح على بالك واش يقولوا له؟ وري لهم كيفاش تنقية يعرف. والله غير كاين اللي ما يعرفوش. هذا. والله غير ما يعرفوش، كاين اللي ما يعرفوش يديروا ال salade تاعو والله. اختي عباكم ال sport اللي درتو معاكم، نوكل عليكم ربي ان شاء الله على الوسمو اللي درتو معاكم البارح. اخ عليا رجليا طابو الليل كاع ما اختي، وانا كي paralysée نمشي وانا طايحة عليكم ندير لكم في ال squat، نوكل عليكم ربي. يما زعما رانا اختي bien sûr نخاف نموت يا اختي. احترام الخوف اختي. قال لي قطعي الخبز راني جاي ناكل direct. Bien ما وجدتش طبسي خذ كيس بس نفرغ له ونحطو كي بيزماني وجدت الشلاضه. اختي bien sûr نموت بالخوف نرعد كاع. تكثري في الهضرة انت الشكامه يا السدوته، راكي تكثري في الهضرة بالعاني ديري في المشاكل. يدخل بين اللحم والظفر ما يربح غير العيب. الشكامه السدوته بابا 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 شحال يحبوا المشاكل. ما قبل كنتو تعايبوا يا اخي، ما قبل كنتو تعايبوا. فازوا فازوا فازوا. هاني جيتكم يا اختي، كنت sérieuse شوية ما حملتوهاش يا اختي، كنت مريضه عيانه يا اختي. بطير اللايف ما قبل طيبت معاكم بصح. هي شوفي كيفاش نسرح يا اختي والله. نخليها لك تبغى تنصيها مازال. السمانه الجاية حنا نبداو نروحو للبحر. السمانه الجاية والله غير ما قبل قال لي السمانه الجاية نبداو نبحرو، قال لي السخانه تقتل، ندو الطفل ونروحو. انا ما نعومش، بطلت العومان اختي. ها ولا بصل جبت لك تاع الريش خير. لا لا خلع سخفت. خفيف ظريف. انا بالك ناكلو من بعد، عندي شوية واسمو بصح البصل هذاك كيكون يجي هايل. وين عليك يا ربي. بزاف sans pitié بيباس هكذا نرعد يا اختي، ما كانش كاع تصارح نونتي. اختي ما تنصريش. اش بيك تيمو؟ يديرها في السينما. الفشوش يا اختي، الفشوش الفشوش الزايد حنونتي اختي هكذا. سخفت sans pitié، قال لي قطعي الخبز راني جاي. اختي bien sûr نخاف ال sans pitié. ما نلبسش انا في البحر حنونتي، ما نعوم نعوم. غير هو ولاد. انا دوكا ال plaisir تاعي نشوف وليدي يعوم، قسما بالله ما عندي حاجه. تيمو. هاو يدير بسي، خليه خليه خليه، عطيني نبدل لك، عطيني نبدل. هاو خلعوا في الوسمه، بصح علاش دير الخلا يا عمري؟ It scared me. Scare me. هما اللي يقولوا لهم انا ماما يعطيكيهم ديك تاع اليوتيوب اللي يديروا لهم في الشراك وكاع شاك. اختي كي تشوفي والله هكذا ندير دف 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 direct. اختي نخاف. لاباس عليك حنونه؟ باش والله غير راني مريضه حق هاد العاده. راجلي صغير عليا حنونتي، تباني يماه، اقسم بالله يا اختي، ربي يحفظه ان شاء الله. يا اختي والله غير صبرتو هكذا. ايه هذه هي وقتنا حنونتي، هذه هي وقتنا حنونتي، ندو غير الصغار. ما حبست لكم نتوما، صغير عليا ب 9 ans، 9 سنين حنونتي. هو في عمره 43 وانا في عمري 50. اختي الزهر واش تحبي، حوسي عليه الزهر، حوسي على الزهر. انا وياه بيناتنا 9 سنين حنونتي هكذا. فازت فكرة اختي، نموت عليها حنونتي. بيونا c'est ma préférée عمري، الصفحة الوحيدة المحترمة اللي ما فيها ني قيل ني قال، محتوى نظيف، ما شاء الله عليك فازو، ربي يحفظك. ياسمين عول beau gosse على احلى، حق الله غير نموت بالفرحه. عو يا اخي، علاش كيقولوا هكذا؟ يا اختي انت عبري وانا نزيد بنموتي. مساء الخير فاز، ونحبك بزاف، ربي يحفظك. خلاص ما ولاتش تقيسوا العين، درنا زوج خطرات حجامه، كانت تقيسوا العين، كان يتلف، كان يرياجي، دوك خلاص قسما بالله غير خلاص. وقتاش rendez-vous الحجامة الجايه؟ نهار الحد. نهار الحد عنده rendez-vous، راه دار زوج رقيه ودار حجامة وحده، والحجامه الثانية راح يديرها نهار الحد، يعني انت ما تزيدوش تقيسوه، c'est bon ان شاء الله. ها وقالها مسكين اختي، دبدبوه اختي، قتلتوه بالطبع بالطبع. اخ وصلت بيناتنا للنار، دوك خلاص انا وياه تفاهمنا، c'est bon. زوج حجامة عنده نهار الحد. عونو كان نديرها انا قعدوا لي les cicatrices. ما كاش منها حجامه. واخا كاين نسا بالطبع عندهم، انا des salons بالطبع les riches. ما كاش منها. نعرف des riches انا في داري ابراهيم، عندهم des instituts كاع يديروا فيهم الحجامه، راهم يحللوا فيا، سما تخلي les cicatrices. Bien sûr، ماشي تخلي، كي يكونوا يديروها مليح ما تخليش. قول ولا. كاين يشلح اللي يشلح اللي ما يخلي. يشلحوني على انا بصحاب السيخ انا. يشلحهم الله. اخويا ما يشلحنيش هذاك. باش يخرج الدم. باش يخرج اختي، ما يخرجش الدم. كاين اللي يتقبوا دوكا ماشي. خلايا. يبيكيو تك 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 تك. قول والله. والله. تاع البيكا، وانت واش داروا لك؟ Pique ولا؟ Pique pique. اي parce que ما عندكش les cicatrices. Pique هذاك. وحسيت روحك مرتاح؟ Fort. قول والله. نهار الحد سيد ديرها. الله يبارك. على يونس، واحد يونس قال لي كثرتي له راس الحانوت، مسكين. بعيدش في حياتي ما طيبت براس الحانوت. فازو منين؟ عو منين؟ اختي تلمساني اصلو، بصح زاد وكبر في Alger، Saint-Eugène، السنطوجي حنونتي، ناس الطبع والشان حنونتي، ناس صحابو غير la classe كاع، يديك فلان ولا فلان كاع، السنطوجي هما كاع حباب وبالكوق. Bonsoir tata، اليوم ما شفتكش، روح حل الباب لخوك. Quick. Is not نزيم، نزيم تحوس غير على نزيم، هذا رامي، روح افتح لخوك. والله غير نزيم، اخ والله غير رامي. هذاك راح تشوف كيش كان يحوس، لازم ياكل لهم بس هكذا، ياكل رامي حار وياكل ويتوجع. تشوف ال live تاع مسكين تنخلع، ياكل ويتوجع. انا نقول له تاع رامي طيب، يقول اش قال لك هذا؟ واش راك خو؟ Ça va حبيبي؟ Ça va الزين؟ واش نعطيك خو؟ الزيتون. هاوليك انا نعطيك. تاكل رامي؟ الماكلة وشنو؟ كيف الماكلة؟ طيبت الماكلة، تاكل الماكلة خو. جبت لك حل. شوفي اختي كيفاش يطيب، تشهي اختي. شوفي كيفاش يديرهم يا اختي، بابا الله يرحمه كان يموت عليهم. هاوليك خو، هاوليك نوض عليا، نوض خليني اخلايا. اي نوض يا تيمو، والله غير وجعتني. Sit down first. Dad. You sit down. تشوفوا كي نفرغ الجواز كيفاش جا الشباب. تكذبوا، انا والله ما ناكل. انا دوكا هو ياكل وانا نشوف نقعد نقي فيه وجهي. راح نقي. شفتوا الماسك اللي درتو الصباح؟ شوفوا شوفوا كيفاش نيفيت نحول هذوك الحبوب. شوفوا la vérité، ماني دايرة فيلتر، ماني دايرة والو. شفتوا شعري راهو هكذا parce que ما درتلوش الزيوت تاعو، يهبل يهبل، وقطعته ما محروق ما والو، ما درتلوش برك الزيوت، ناشف هكذا parce que على جا les couleurs. اي وحده دارت les couleurs في حياتها على بالها بلي شعرها هكذا تقعد غير تجبد. mais j'adore les boucles. راكي هايلة ستار بيك سيسي. وانتي منين فازو؟ انا je suis algéroise حنونتي، بلكور زدت في لي ميخ. حنونتي je suis algéroise، منين حبيتيني نكون؟ ما كيش تشوفي، ما تعرفيش تفرقي بين l'accent. خا ما حي انا مسحر وخيتي حتشوها la salade. يا ودي يا ودي. اي قال لك اثنين والخميس، قالت لك الحجابه اثنين والخميس مليحة. ايام البيض وخلاص. ايام البيض. زوينة بصح تندار any time، ماشي هي de préférence ايام البيض. التربية والاخرة ما يطيحوا الهضرة، ما يطيحوا في الناس. قالت لك القافلة تسير في قاعدين يذبحوا في الله، ماهيش سامعه بكم. نستعرف بكم ثقتي بالله. بالقول الاخرى قالت لها بصح الزوخ بزاف. الزوخ. قالت لها وحده التربية والاخلاق ما يطيحوا الهضرة، ما يقولوا ما يواسموا الناس. قال لك القافلة تسير والكلاب تنبح. حنا اختي غير بني عداس اللي يطيحوا. غير بني عداس قالها لك. غير بني عداس اللي يطيحوا. شحال تلقى شكون يقولوا هذه بني عداس؟ بني عداس. les Algérois. les Algérois يقولوا بني عداس. غير اللي بني عداس اللي يطيحوا قال لك. والله c'est moche. بعدا لا كانت مراة والتطيح مخدوم للرجال، والرجال كيطيح c'est moche. عاق شابه فازو ما شاء الله، وعوي بوعو beau gosse. ما ايش معناتها فازو شابه وهو beau gosse؟ علاش ما قلتيش انا beau gosse؟ ربي يحفظك فازو. ميرسي البنات، ربي يحفظكم. surtout في البرح. قالك سقات لك مليحة مليحة الحجامة surtout في الربيع. هادي دوك الشلاضه تاكلها sans pitié، نعرفك مو كيما كثرت لها. شوفي شوفي الستوت كي شاو يقطع لها في الليم، شوف شاو يقطع لها في الليم، شوف طلع هكذا، شوف شاو يضرب في الليم، شوف هاو يضرب لها في الليم. دير زيت الزيتون تاع البلاد ولا تاع هنا؟ تاع البلاد. دلالي شوف شاو يضرب في الليم. شوف هاي الشلاضه هادي، انا بالك غير هادي اللي ناكلها. الحاج ابراهيم الله يرحمه، الله صح، كنا نقضو قال لي هاي اللي كيموت عليه الحاج ابراهيم يا عمري. هو يكثر لي غير المواعن كسكاس طابله هادي. هاي ليك اختي الشلاضه. دوك تشوفوا كي نفرغ الوسمه، دوك نفرغ له parce que يحبها شوية باردة وانا حرحرت الدنيا. فرغ روحك على اليد هاو باش ما نوضش. ها من هنا ها. نموت عليكم اللي يقولوا زو اللي قال لك دواره. لا لا الاخرى راني دايرتها فرع الزجاج تاع الجزائر. هاي لك هذه ما قصتيهاش يا اختي، بديت بلا هو يا اختي. كي نبدا les sujets يا اختي الدنيا تتزلزل وحدها. كي ما نكثرش les sujets bien sûr ما يدوروش في ال secteur بزاف. بصح كي نبدا نحمق وندير اختي نوصل حتى 17,000. الدنيا هاد اليومين يا اختي كاع راهم يعانوا في les lives، اي وحده راهي تعاني غير انا راني كي ال vampire. قالت لك شكون صرا لها كي تعاود تشرب الماء تعاود تعطش تشرب منا تعيش منا زعما جاوبوني please. قالت لك تشرب تعطش. والله ما قريت ال message تاعك طاطا بزاف نبغيك حبيبتي منى. الايام البيضاء 14 13 12 من كل شهر هجري. ايه حنونتي فازو. Merci pour la promotion. كاش نعناع؟ خويا ما نحبش النعناع في هادي. بدا يتشهى. بدا يتشهى. اختي كي بدا يتشهى خلاص انا. لا هام كاين هادوك كاع يديك معدنوس وكاع هادوك les épices اللي عندي، كاع عندي ciboulette، هادوك كاع يديك sèches. عندي العجب خو يا والله الوسمو تيمو الحجامة وقتها ايام ربي يستر. او كملنا salade خلاص. شي. هكذا تقدري تضربيها هكذا مع الخبيزه ويلا شوف. يا الله. راس العنون اللي شربتيه لازم خليك سيدي. قالت لي شوفي الاخر وين جا راقد، واسمو تيمو حنونتي. شحال نكره هذوك اللي تهضر شوفي الاخر شوفي، او قاعد راقد في ال tapis حنونتي ومكسل بالتليفون normal. تيمو نوض. We're watching. I know you're watching. بصح they're watching you too. شوفوا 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 I know. شوفوا كيفاش تجي معقدة. شوف هاي لك الهضرة. ها خليهم يهضروا بو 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 بو، خليهم يقولوا بو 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 بو. حنا بني عداس ما نخدموهمش بو بو بو، خليهم يهضروا بو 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 بو. حنا نديرو live ونخرجوا بالنتيجة، نخرجوا toujours بالنتيجة. تقول راح يسحرعوا. صحتك عوف حنونتي، خليهم يهدروا. اختي بصحتك عوف. هاو الخبز اللي من الصباح وانت تشالي عليه، يمك شي تبان ولا غير نغمس لكم غير ليكم. يما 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 خو داك الطياب، شوفوا كيفاش معقد، كيفاش مزير، كيفاش. دوك يبدا براسو. حارة بنينة. اختي تزيدو تسطاكي. اختي خليه ياكل à l'aise، اختي خليه ياكل à l'aise. دوكا الدنيا كاع نقيها. سخفتيني. خصنا نشوفو la salade. اختي ال salade، السلطة. او لو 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 لو، شوف او لو لو juicy كيما يحب الخاطر. او لو لو. نعم تاكل. علاش؟ ومن بعد كي نقي الكوزينة كاع تبدا تخدم انت. البطاطا في الجزائر 140 دينار. وتشوفي حنا تاني كي اختي الغلاو لك هو اليوم حطيناهم وين نخرجوا نحطوهم سخونين. والله ما يسربوا في الماكلة هنا، حق الله ما يسربوا فيها من قبل. كلش واش كنت نقول لك من قبل، زادوا كلش نار حنونتي، نار على نار على نار. بصح ما حش نموتوا بالجوع. واش ديري؟ يا اختي partout الدنيا راهي كانت كورونا والدنيا حروب، ما شاء الله. الدرك ماهوش غير عليكم، وبالك تقولوا الدولة ما الدوله، partout راهم يزيدوا. يا حي، هنا زادوا 400%. بو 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 بو. تعرفوا الغنية هذه تاع من؟ قولي والله ما تعرفوها، تاع ملحم بركات. راه خليهم يهدروا بو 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 بو. هذه تاع مامي. مامي هذه. لا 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 لا، هذوكم عندي واحد l'option من بعد نبدل تليفون، راني مانيش قادرة نزير عليكم، راكم طالقين روحكم بصح قسما كيما ريمونتادا كيما راني شافيه عليكم grave، قسما بالله غدوه يموت بالضحك. تعرفوا قسما بالله غير نجيب عليكم الصبوحي اليوم نعاود ال live من اصدق ما فندير ال live يخلص ننساه كاع لي existé. اليوم كان ما نعاودش نقراه بالحبه ونبعدكم للمالديف، ما نتسمانا تعودتكم المالديف بداك الدين غير نبعد لكم الواكادوغو. كان ما ندخلش لل live ونبعدكم كيما انتي ام رايان، اقسم بالله غير راحت عليكم كاع. لا لا نبعدكم تعودتكم انه كان نقول كاع كتقولت ولا جي حنقول نبعدكم كاع يتك للموزمبيق. الصبروا. حسيبه jalouse يا اختي، شفتي غير السلاطه كان تشوفي كي ينوض يطيب الشطاطح والمطاطح يطيب كلش، كل صباح صنع يديك الطياب تاعو fort. موتي jamais حنونتي. حنا les Algérois on est pas des بني عداس، ما نسبوش jamais في حياتنا، نسبو ما نقولوش même pas كلمة رديئه. والله غير تتصفاو. راح نصفيكم هادو اللي يسبوا، قسما عظما بالله غير نبعثكم كاع للموزمبيق، دوك نعاود نفويه دوك تشوفوا. قالت لكم راح تصفينا. انتي صفى لوجهك. راح ياكل هو حنونتي. قالت لي وحده تاكلي وتخلي الفرشيطه تاعك، واش دير نتايا؟ راح ياكل بها حنونتي الفرشيطه لداخل. ما كانش هاد la salade ليه خدم quantité تاع ما كانش، وانا تعشات ما كانش اللي ياكل. الفرشيطه تقعد لداخل parce que هو دوك يحرط بها، هادي دوك ما تقعدش. Merci ma chérie, mes enfants, mes amours, merci pour les étoiles حنونتي. نحبكم عينا. ميرسي سارة قتلتيني. باش عليك رئيس انا محترمه منصورة واش من حرام ومستورة يخليك منهم. انا نموت عليك، انا نموت عليك. علاش ما تشوفيش تعليقي؟ والله ماني نشوفو. قالت لك الموزمبيق يحفوا لهم بولازير ويضربوا. ما شاء الله عليك فازو، ما ديريش عليك بو عليا يا اختي. نردها لهم تاع مقبل حلو، انتي اللي كانوا يحلوا في فمهم. قلت لهم نردها لكم اختي، نريح نروح نقعد راسي. انا كي نكون طيب ماكلتي خشوع النفس ما كاش حلو، انتي ما نحبش نكثر الهضرة. كي نكون طيب نحب السكات. طيب vrai ma nature حنونتي. او لا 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 كريمة بيدك حنونتي. الناس هاوليك ناس مونريال الله الله اللي يعرفوا لها. اختي تضربني بال500 direct خو. اختي انا كلش ندخل toujours بالرشقه عمري. سنين نحي اسمك، سنين دوك يقعدوا يبعثوا لك بداك الدين غير نحيك. Merci beaucoup كريمة ma chérie، merci pour les étoiles، ربي يحفظك ان شاء الله. هذيك الغيرة اللي تعمل هكذا يتنحاو. والله يا خويتي اميره غير يتنحاو كاع، وكان ما نجيبش عليهم اليوم الصباح نكون à l'aise. طالقه روحي في مملكتي، الله الله، حريم السلطان انفصليه، الله الله، نكون bien équipée هكذا ونعطيكم زبط زبط. Merci بلانش روز. كي يكونوا راضيين يبداو يديروا في les étoiles خو، يبعثوا غير يبعثوا غير الدولار يا خو، تبغي الدولار تبغي الدولار. هاكا تشوفي ما يقولوا زواخه، ما يقولوا ورات، ما يقولوا عندها. اختي يضلوا يبعثوا لي في المحيطيت، اقسم بالله هم يبعثوا لي في les étoiles، قسما بالله ولا نعرفهم ولا واسمو c'est des fans يحبوني قعدوا يبعثوا، ما يقولوا عندها ها عو هاي 200 étoiles ها. اختي. اختي، يا اختي، يا اختي، انا كنت احنا اختي كنت حنكوبي ال live ونقول غدوه. هو شرشالي قال لي ديري سلاطه، قلت له راني عيانه، نحن نوجد لك الدوزان. قلت بداك الدين غير نفتح لهم، ما فيه غير الخير يا اختي. ال live تاع دوك الله يسترنا، كنت راح نخمل الدنيا كاع ونطفي عليهم ونطلع ونخليهم ياكلوا. يا بعدا الاخر الستوت اللي راهو لهيك هذاك دوكا تيك نكمل نقي الدنيا، يزيد يعاود يجي يدير لي deuxième mi-temps. قلت خليهم ياكلوا كيما يحبوا، جوج بازا دوك تقولونا ديرهم. اختي قلت والله غير نعاود نفتح لهم live نفونجي. قلت لكم انا مخدومة la vengeance. Envoyé 200 étoiles. امينه ربي يحفظك ان شاء الله، جديدة معاك تعجبيني طاطا، مرحبا. قولي له شوية ريجيم يا اختي، حق بيت ربي غير راهو مانكا هكذا كان. اختي انا ما نحبش نمشي اكثر من هكذا اختي، وتقولي بلي بان مريض. حنا ما ولفناش حنونتي. Oh là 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 là، mes enfants، mes amours، 530 étoiles. انتي جاب لي ربي نشفى عليك، انتي تاع USA نشفى عليك. Mes enfants، mes amours، جاب لي ربي انتي تاع الضربة تاع les matchs كاع 2500 étoiles. والله غير بعثت لي 535 étoiles. شوفوا من اخو يا اختي يحبوني. علاش انا نولي كي خلينا نحبو very excited، يحبوني يا اخو. لو كان نبقى من الليل نوض وانا live. شوف اخو، اقسم لها positif اكثر من négatif، ما زيدش ناخذ عليهم هذوك بالعاني. شوف خو، هاي لك ميمو ريموش، هاي بعثت لي 100 étoiles، merci beaucoup. انتم الحباب، القيادة العليا يا اختي، نموت عليكم. شفتوا كيفاش خرجت معقدة يا اختي؟ نشبعكم واكل غير بالمقله. اليوم ما وريتلكمش مليح مليح. والله ما كنت راح نطيب، والله غير هو وعلى بالو. انا كليت مع وليدي في ماكدونالد وقلت له انت بعد غاد. والله غير هاي لك سميحه، merci beaucoup pour les 200 étoiles. خارجين ب 2003 étoiles من live. تشوفوا انا قلبي بيض، حق هاد العهد وربي شاهد، غير ما تحطوش راسكم معايا. انا قلبي بيض بزاف، ربي ما تعرفوش كاع منين تجيك. اختي من قبل كنتو خش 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 المشاهدة والمشاهده. اختي رانا درنا مشاهده، لحقنا ل 6000 vues وزيدنا ضربنا 2000 étoiles. وين تلقاوها؟ Parce que انسان انا بسيطة والحمد لله يا ربي، قلبي بيض، نحيها من عندي ونعطيها للبني ادم. هو الله اكبر، زاد ضربتني ب 500 بيدك. الله انت يا اختي داك بعتي لي يا بيتك، بعتي لي في واسمو، بعتي لي في سناب شات. Merci beaucoup حنونتي، ربي يحفظك pour les 500، ربي يحفظك عمري. ها مدوس عمر، شوف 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 كيفاش تلحقوا الواسمو، الله اكبر. شفت الزل بصح، شوف الزلزلة في ال live. شوف واش بعث لي، star complète من عند مارك، كتب لي star partie complète، معناتها كون غلقوها، غلقتوها بنات بلادي. الله 300 شو الخرا بالصون، الله اكبر، ما شاء الله عليكم يا اختي، الله يبقي عليكم الستر. الله ربي هادو باين ربي يخلف عليهم، parce que من جمال وحده من جنب وحده تقول لهم كيفاش نبعث les étoiles. الحق الله من جميع وحده ندعي لها ربي يعوضك من عند فازو بني فوغال، حق بيت ربي غير ربي يعوضك، اقسم بالله. هاي سهيلة شانيز 200 étoiles، ربي يحفظكم. راكو تعرفوا القلب الابيض هذا عاودتو خلاص. دوك هذوك بهلولات، والله ما انا décidé ما نتبع حتى بهلوله من جميع بني عداسات حاب تطلع على ظهري. 1200 mes enfants، ما في شوخو شو دوك واش ندير مع هادي بزاف. ربي يحفظك اختي، الله اكبر، 5000 étoiles. خلاص مارك دوكا خلاص، ما كان ما يزيدوش تهددوني كاع. ضربتني ب 1200 خو، هاد ضربتني الدولار، يا لطيف، الله اكبر، 5000. اخ يعطيك الصحة، ميرسي على الشلاضه. راك تسالي غدوه نضربك بطومي، نزيد نضربك بجين طومي، تضرب انت غير طومي تاع خو، نشري لك ماركة واحدة اخرى اخو. انت تضرب لي غير طومي تانيك، les jeans تاعك بزاف تقال يا اخو، نقص شويه. انا قلت نضربو نخبطو بكاش جين ولا يا خويا les jeans تاعك غاليين يا اخو. Envoyé 500، ربي يحفظكم ان شاء الله. او كلام مليح هادي تاني خليهم هادوك، بصح انا اللي كيديتهم هادوك كاع وجدتهم رمضان، هاد الزوج الاخرين اللي قعدوا لي. او يضرب دوكا في la salade، ما تكثرش بزاف يا اخي، ما وسيتش روحك. الحمد لله يا ربي، ربي يحفظكم ان شاء الله. ميرسي، ربي يعوضكم mes enfants، mes amours، ربي يحفظك. انت على بالي بلي تاع USA. ميرسي، كاع راهم طايحين عليها ب j'aime. بالك كنت قعدوا تبعت كريمة ام كي ضل تبعت لي، تقول لي ضلوا يبعثوا لي، قعدوا يخلوهم tranquilles. اختي، ما تخلطونيش في les abonnés، ولاو يخافوا، يقولوا لهم يبعثوا لنا، راهم لحقوا حتى يهددوهم يا اختي، يهددوهم. وحده تقول لهم بعثوا لنا، اللي تقول لهم بعثوا لي ولا ما عنديش معليش، بصح كي تبداو تهددوا فيهم يا اختي، والله غير بعثت لي قالت لي يهددونا. ولا ما يديروا والو. لا لا حنونتي، ما فين يبعثوا لي ب7000، هادو mes copines نعرفهم حنونتي، حياتي كاع وانا اللي نواسي علونا هادو كاع العائله. نوري لكم باللي حنا انسان، الناس مجتمعين في دار وحده. بنتي le monde تاعها ماشي les lives، mon mari le monde تاعو ماشي les lives، برك باش تشوفوا بحنا عائلة محترمه. واقسم بربي الكعبة ما عندنا 3 deux 5، هذا ما كان. انا نعرفكم بعائلتي برك، mais بصح la page هادي c'est les délices de فازو، فهمتوا؟ ممكن تحبس. تم تحبس حديد قياس. هذا قلت له هذاك حمزة ديق لهم لي يشوفوا الدراهم يهبلوا، يقول لك دولار. الله يخلف على. merci beaucoup فيفي اللي ربي يحفظك عمري، ميرسي، تستاهلي، ربي يحفظك منى. حق الله غير نهلككم ب les recettes والله العظيم. او لو لو اذا تبعتت لي واحد اخرين عاو 1200 واحد اخرين، الاخرين شوف 50 50 هذيك اخلايا هاي بعثت لي اقسم بالله غير بعثت 1200 واحد اخرين، ها اقسم بالله. merci beaucoup ايليك خوله، merci pour les 100 étoiles. او لو لو شوف ما حبسوش. نورا ربي يحفظك، فيفي ميرسي، ربي يحفظكم والله غير معاكم. شوفوا à jour والله غير. يا اخي يقولوا، يا اخي يقولوا ربي يخلف على اللي يسقي الشجرة ماشي اللي يقطع الشجره. اللي يخلي قال لكم عاودها لهم يا عاود. ربي يخلف اللي يسقي الشجرة ماشي اللي يقطع الشجره. هذه هي فتوى. هذوك هما اللي مرض القلوب الضعيفة. ربي قال لك ربي يخلف على اللي يسقي الشجرة ماشي اللي يقطع الشجره. صافي نتوما ربي يعوضكم كاع. ادم ربي يحفظك ان شاء الله، ادم مريم ربي يحفظك pour les 200، راكو في 6300 étoiles، ربي يحفظكم ان شاء الله. c'est bon خلاص غادي نرقصهم. كتبت لكم mes enfants mes amours، غادي باينة من المهرانيه، ربي قالت لك غادي نرقصهم. ربي يحفظكم حنونتي، merci beaucoup، merci بارك الله فيك، ربي يحفظك حنونتي سعاد ميمي، merci pour les 100 étoiles، ربي يحفظك، merci beaucoup mes chéries. شكون؟ تيمور قد حنوني يا عمري ميت. وعباكم وليدي عش كان يدير هكذا نايض، رقد البارح 3 تاع الصباح l'après-midi كاع هو راقد. كي كنت ندير في ال jardin قلت لكم بلي رقدوا، ناضوا لي على 9 مسكين، ومن بعد سهر لي حتى للزوج 3 تاع الصباح، ما حبش يرقد، شاد التليفون ويشوف. ومن بعد الصباح نوضنا على 8 ميت دوكا، على بها كان غير يغندف. بصح mais ça reste que لازم نشكي بهادوما تاع la sécurité sociale، نقول لهم بلي الدراري فششتوهم بزاف. merci beaucoup pour les étoiles، ربي يحفظكم. كيفاش نبعث وري لي خما كان normal حنونتي، لازم تكوني عايشه في اوروبا. merci beaucoup فاز اختي وجميع المتابعين، ادعوا لي ربي يرزقني بالدرياسه. امين يا حنونتي، ربي ان شاء الله ربي يرزقك ان شاء الله يا ربي. ربي ولا كنتي في اوروبا ولا كنتي في الجزائر، ربي يرزقك ان شاء الله يا ربي بالدريه الصالحة يا ربي. ولو كان يجوا هذوك sécurité sociale وهذو ما child care، البلاد اللي تكوني فيها يبداو يجوا يحلوا في فم ما كبد بزاف، نكون بدلت القانون ان شاء الله. ربي يرزقك ان شاء الله من عند فازو ان شاء الله، و les abonnés كاعيتك ان شاء الله دوك يدعوا لك. تهبلي انت وراجلك، ربي يحفظك مرام. merci beaucoup ma chérie، انت هي النجمة الكبيرة الباهيه، ربي يحفظك حنونتي عمري يا حياتي انت، ربي يحفظكم وربي يعوضكم ان شاء الله. فازو اختي وجميع المتابعين. OK لبسي قش العيد. واش من قش العيد حنونتي؟ انا ما عنديش قش العيد، jamais حوست على قش العيد وهادو jamais. كي كنت صغيرة oui دوك وليت علونا قصني غير القش تاع العيد. ربي يعمر حجرك ان شاء الله، امين يا رب العالمين ان شاء الله. خلا امين بياله ويضحك. امين بياله تضحك عليه من على جدك يا وجه الشر، علمناك تضحك. Merci beaucoup فيفي pour les étoiles، ربي يحفظك عمري. الجزائري يسخن البدر كارثة خاصه. Oh là là فيفي، merci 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 merci، ما حبستيش عمري، ربي يحفظك ان شاء الله حبيبتي فازو الزين والعمر. دوكا راني راح ندير هاد الكوزينه، نرجعها تشعل ونروح نقعد على روحي قاعدة زينه. عييت حق الله، غير la télé حريم السلطان واني قاعده. خاطيني خاطيني، ما تعطينيش اسامي لانه انا لا اذكر الاسامي، خصوصا الاسامي اللي ما تشرفش خو. خاطيني parce que لو كان هاد الاسامي كانوا من نفس المستوى تاعي ما تلقاناش قاعدين هكذا، وما تلقاناش بالادب وما تلقاناش بالاحترام، ما تلقانيش 12 سنة وانا ندور في السوشيال ميديا. الحمد لله ما عنديش مشاكل الحمد لله. يعني انت تجبد اسامي كيما هادو لا يستحقون المقارنه. نقول صح انا je suis la seule بالك اللي عندي محتوى بزاف، نبان بزاف في les lives، peut-être انا اللي نضحك بزاف، انا اللي نقصر، انا الوجه الباشوش تاع تقدر تقول في كاع اللي عندهم محتوى. Peut-être انا هي، peut-être انا نقول ما تقدرش تقولوا تلعب فيها، mais peut-être انا الوحيدة اللي نزيد نقصر معاكم، نضحك معاكم، plus à l'aise معاكم، spontanée معاكم، على طبيعتي معاكم. C'est pour ça. Mais بصح ما تبقاش تقارن وتقارن وتجبد لي اسامي ما عندهم حتى معاني، لانه اسمهم عيب يخرج من فمي. اقسم بالله كاين اسامي، اقسم، قل بيونا، قل خالتي بوعلام، قل هادو كاع اسامي مشرفين، يعني دخلوا البهجه، دخلوا الضحك للجزائر. بصح اسامي دخلوا العار ودخلوا قلة الادب للبيوت، وتلقى البيوت والرجال وكاع الرجال في القهاوي حرموا على نساهم الانترنت، وحرموا على نساهم الهضره، وحرموا على نساهم الفيسبوك، وحرموا على نساهم التيك توك على جال نساء كيما هادو واسامي كيما هادو. انا اسمهم ما يقدرش يخرج من الفم تاعي malgré تلقاهم مشاهدات كاع. بصح des fois par curiosité النساء يحبوا يدخلوا يشوفوا البلاد وين راهي واصله، مش كحبا فيهم ولا كحب الشيء اللي راهم يقدموا فيه. بصح معليش خويا، نتوما c'est des gens تدخلوا عندنا، بصح ما تدخلوش. انا moi c'est les délices de فازو، ما تدخلش تقعد تقارن كاع. مرحبا بك عندي ماشي مشكل، بصح انا ما تقدر دير لي حتى تبهدايل، ما تقدرش دير لي، لانه انا عندي محتوى، عندي قناة مشرفه، عندي نساء بالطبع يتبعوني، même كي ما يهضروش يشوفوني بالخفاء، ما يشوفوش ال live تاعي دوكا، يشوفوا ال live ومن بعد ما يشوفوش دوكا يدخلوا يدوا فاصافات. هاد الاسامي اليوم تقطعوا هاد الحكايه، اسامي كيما هادو اسامي ما يدخلوش فمي، فم تاعي هذا ما ينطقش باسمهم، مستحيل ينطق باسمهم. Merci beaucoup دلال pour les 200 étoiles، ربي يحفظك عمري وربي يعوضك ان شاء الله. نقطة الى السطر، زواخه ما كدا هكذا، بصح كل واحد راني نعطي له حقه. انا je suis comme ça، ما نقدرش نتبدل، انسانه بسيطه، انسانه بسيطة برك نعرف كيفاش. كون جيت زواقه وكاع ما تشوفش هاد الحب وهاد الشيء، الناس كيش يتعاملوا معايا وكيش يبعثوا لي وكاع يقول لك علاش هي عندها وحنا نعطوها. الحمد لله. حافظ la classe، قسما بالله غير كلامك كامل صحيح. درك زيد تبتيلي باللي اكي انسانه ماشية قد قد، والله العظيم قسما عظما بالله وما يحرم عليا هاد النعمه. غير انسانه، ابسط انسانه في الدنيا هي انا. هذاك الشيء كاع نحب نوري لهم برك باش لازم يعرفوا بين الدنيا هاد المسخره اللي صايره. نحب نوريكم بلي انا نحب نضحك ونلعب ونقصر، ما نحبش كلمة هذيك شبعه جديده، mais تبت باللي تنساو كلمة هذيك شبعه جديدة وراكي ديري على جال الفيسبوك. انا كان عيني الانستا اليوتيوب وكاع كنت درتو في 2012، 2012 كنت ظاهره في الساحة انا وكنت تقبل الدنيا ب les recettes، بصح ما درتوش، ما كانش عندي وقت، ما كانش عندي تخمامي، ما كانش هذاك الشيء. كنت نسافر، كنت ندير، كان عندي objectif واحد اخر، فهمتوا؟ C'est pour ça. Mais انا كنت نثبت الحمد لله. Merci beaucoup هشام كروفل pour les étoiles، ضربتوني ب 7800 étoiles. رب ميرسي حوحو فيصل pour les 200 étoiles، قتلتوني على بالك. ميرسي فيفي pour les étoiles، les اخ عليا. ميرسي فيفي la lionne، merci ربي يحفظك ان شاء الله. ميرسي فيفي la lionne، كي هلكتيها لحقتيها حتى ل 8000 pour les 200 étoiles، ربي يحفظك. Merci beaucoup فيفي pour les 123. نموت ونعرف شكون انت يا فيفي la lionne. حق الله ربي يحفظكم ان شاء الله. Merci beaucoup pour les 8000 étoiles. ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يعوضكم ان شاء الله، ربي يخليكم ليا ان شاء الله، ربي يخليني لكم ان شاء الله. وراكم زدتوا اثبتوا لي باللي كنت عن بالي انايا كاين بزاف ما راحش يشوف. Peut-être انا من زمان ندير هاد الشغلات، زعما كي نقعد ندير ولا نوري ولا نواسي، لانه وصلوا للمسخره. نقدر نفقد فيها داري، نقدر نفقد فيها راجلي. الشيء اللي راهو صاري، المسخره اللي راهي صايرة في السوشيال ميديا مسخره. يعني انا كي يقعد يشوف هكذا، كي يبداو يهضروا عليهم في القهاوي، نحس روحي شغل visée. Alors نوري لكم بلي انا هاد الشيء اللي نديرو مش على جال الدراهم. هاد الشيء مانيش نديرو انا على الدراهم، هاد الشيء انا حبيته في 2012. بديت انا les lives بديتهم معاه، بدينا قصرات، بدينا ضحكات، بديتهم مع ولادي، وين نروح نديكم معايا قبل ما تبدا هاد المسخره. وما نقدرش بين ليلة ونهار نحبس. حسينه، merci beaucoup حسينه، حسينه pour les étoiles. ما نقدرش بين ليلة ونحبس على جال هاد المسخره اللي صايره. لازم انتو كشعب تعرفوا تفرقوا بين الناس، لازم انتو تفرقوا بين المليح والدوني، وخطيكم من هاد النميمة اللي كديروا، ما تزيد ما تنقص. الناس صح كي دوك تجو تجبدوا اسامي تافهين، اسامي تاع ناس ما عندهم حتى معنى في les lives تاعي، mais لا يستحقون المقارنه. هما يسحقوا ال buzz parce que يسحقوا مشاهده ويسحقوا الدراهم. انا نوريكم بلي ما نسحقش هاد الشيء. انا حب الناس، اني في غربه، اكو تشوفوا ما كان الداخل ما كان الخارج عندي. انا نفتح live كل دوره، نفتح live. ام سليمان، ربي يحفظك pour les 200 étoiles. ام سلمان، ام سلمان، ربي يحفظك حنونتي. المنافقين والغيرين بداو يخرجوا من ال live، تهنينا لهم حنونتي، لحقوا لك المية، تستاهلي. ربي يحفظك عمري، ربي يحفظك عمري. شكون انتي؟ بسيطه، الله يبارك، نحبك. وحق هاد العاد وربي شاهد غير بسيطه. بصح اليوم حكايتهم خلاصت. اليوم واش درت البارح واليوم، اليوم حكايتهم خلاصت. اليوم نعاودو نولو نبرا شوية برك، راني مريضه هاد اليومين. نعاودو نولو للقعدات تاعنا، كوزيناتنا. وقسما بالله العظيم غير المقلات راح تنطق في اليوتيوب. كل شيء، tout ce qui est مقلات، tout ce qui est هادي. شوفوا واش خلى في التبسي تاعو، ما يحبش لا la viande hachée كانت farcie. شوفي واش خلى التبسي تاعو. فهمتوا؟ هذه la recette بزاف هايله، بربي ان شاء الله نديرها لكم. بصح نديرها لكم غير البطاطا، جاب لي ربي لو كان ما درت فيها الدجاج لو كان كلاها خير، لو كان استبناها خير. بصح نوعدكم بلي هاد la recette اللي درت هادوك تاع البطاطا والسلق كيفاش درتها في 5 دقائق، لو كان ماشي الدجاج لو كان درتها في 5 دقائق. بصح انا كي درت الدجاج اللي طول في الطياب، كنت حابة نليكيديهم parce que كانوا عندي زوج في ال congélateur الاخرين. Alors محيت ال congélateur تاعي. دوك نبداو في الوصفات الساهلين والوصفات هذه، وبربي ان شاء الله كاع نشاركوكم. وحق الله غير يشارككم ب les crêpes تاع المقلات تاع الكاس، المقلات تاع الكيسان اللي ما عندهمش الميزان. قسما بالله غير هاد الايام غير يدير لكم هو الوصفة اللي دارها لكم اسبانيا. شايشه، merci beaucoup pour les étoiles عمري، ربي يحفظك ان شاء الله. الوصفة تاع les crêpes salées اللي دارها لكم بالكاسات في اسبانيا، قسما بالله غير هاد الايام نلعب له راسو غير يديرها لكم. ولونا كيف كيف العشاء الرومانسي هذاك ديالي اللي دارتو، راني جبت لها ال crème fraîche نهار الاثنين بربي ان شاء الله. Pression كحلة غير تحطها لكم دوكا parce que حرقتوا لي راسي في رمضان وانتم تقولوا لي الوصفه. نحبك فازي وتحياتي، ربي يحفظك عمري، ربي يفرحك، ميرسي. كل وصفاتك ناجحين، وحق الله غير نقتلكم بالوصفات. وبالك تقولوا ما حاش ندير لكم وصفه تاع les glaces، خمش راني مخبيت لكم. وما تقولوش les glaces وتبداو تجبدوا تاع الغاشي، parce que انا les glaces تدخلوا في ال blog، اكتبوا les délices de فازو over blog، تشوفوا les glaces تاعي تاع citron وتاع شوكولا وتاع vanille وتاع fraise، درتهم في 2014. تلقاو احلى ايس كريم تاع فازو. وندير لكم كاطو تانيك بالايس كريم تانيك، ندير لكم حاجة باردة الله الله، une bûche نديرها لكم تهبل ب les glaces تانيك. هاد الخطة بربي ان شاء الله كي يكون باللي عندكم تشجيع ويكونوا الناس مهتمين، ومادام كثرت المسخره بزاف في السوشيال ميديا، نعاودوا نولوا للمحتوى تاعنا بربي ان شاء الله. قسم بالله غير كلامك كان صحيح، درك زيدتي تبتلي باللي كي انسانه ماشي ماشي قد قد. ربي يحفظك عمري. انا مهتمه، انا مهتمه، والله غير نقتلكم يا المهتمات، نموت عليكم حق بيت ربي غير نقهمكم ب les recettes. معلومة كنت نقصح في les كوكولي في دوك نولي غير المقله و rapide. انا شفتكم بزاف وليتو تحبوا les recettes faciles، يعني تاع مقلة وجبد. دوك الصيف كيما درت على الصيف اللي فات زهيتكم. الصيف اللي فات يا اخي زهيتكم، درت لكم les salades، اربع انواع les salades في نهار، ودرت لكم هذيك الكيكه، درت لكم هذيك الكيكه اللي راهم يديروا هذوك، اللي درتها لكم بالبطاطا، الحشو تاعها بالبطاطا كيما هكذا. درت لكم وديناهم للبحر، درت لكم اربع وصفات في نهار، ومن بعد درت لكم الكوكوليفي في البحر وهو كان يذوق. لا لا، زهيتكم رمضان اللي فات. درت لكم البيتزا تاع المقله، درت لكم بيتزا تاع المقله، درت لكم بزاف les recettes. لا طليت انا je suis comme ça حنوتي، je parle comme ça، نضل نشلخ ولا نضل نواسي ولا je suis comme ça. اذا انت تعلمتي ولا تعودتي على نساء يقعدوا يهضروا ها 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 وها ها ويعيطوا، انا قلت لك هاد الرجال واش يسموهم بعدا les Algérois؟ يقول لك بني عداس بني هادي. حنا ما تعودناش صوتنا يعلى ونبداو نهضروا والكلام الماسخ والكلام هادي، اقسم بالله ما تعودنا عليه. انا دوكا هو معاه راني شوية راني نعيط وندير. لو كان طحتي مع الاب تاعي تنخلعي، الاسم هكذا في الدروج، نسمعوا السعله تاعو في الدروج، النفس ما كاش. pourtant كنا مربيين مدلعين، بصح الاحترام واجب حنونتي. حنا الصوت تاعنا ما يعلاش بزاف، c'est un live نضحكوا نلعبوا، بصح كي نبدا نهضر كاين اللغة تاع اللسان وكاين اللغة تاع الصوت وكاين اللغة تاع هكذا اللي كيما كي نبدا نهضر هكذا يسمى مانيش نقدر نعلي صوتي. c'est pour ça نقعد ندير هكذا parce que الصوت ما يقدرش يعلى. alors كي ما تقدريش صافي لغة الفم تهضر، تقدر تكون عندك لغة العينين. شتي كي تكوني دار عجوزتك وتبداي تقدريش تهضري مع راجلك وتكونتي واش تقولي لراجلك؟ يعني هيا نروحو ولا ديري له فمك هكذا هيا نروحو، ولا زعما كيديروا. شتي هذا هي لغه الوجه حنونتي. كي ما تقدريش تعلي صوتك وما تقدريش تهضري وتقدريش، كاين لغات ماشي غير لغة اللسان، ماشي تهضري ما تسمعيش، ما تهضريش غير بلسانك وفمك، تقدري تهضري بعينك. واحد كي يقول لك حاجة ديري، تقدري ديري له بعينيك وتقدري ديري له بفمك، يعني انت باحترام، فهمتي؟ وهذيك تاع هكذا راكم فهمتي شوية ال code. alors c'est pour ça انا كي ما نقدرش نعلي صوتي اكلات خفيفة من فضلك، بربي ان شاء الله معاكم. وتضربي طلعي في اليوتيوب تاعي راه معمره، اقسم بالله غير معمره. ما حطيت لكمش دوكا لوليا، بصح c'est les délices de فازو حباش، يعني انت ما كاش وين تهربوا. مربيه راتبه زين كاع معاك، ربي يحفظك سميه حبيبتي، محتواكي مشرف، برافو، ربي يحفظكم. هكذا تهلاو في روحكم، يتهلاو في ربنا ربي. نحبكم بزاف، نموت عليكم بزاف. واللي راكم هنا ان شاء الله تكونوا abonnés عندي، وانا هي la vraie فازو. كي تشوفوني هكذا وهكذا ما كاش كاع، وبربي ان شاء الله المسخره ما كاش. انا نعطيك لهم صرفهم من البارح لليوم. الزوبعه اللي كانت كل يوم تجوز عليا في live تاعي، ما كاش وحده ما تحبش تطلع على ظهري، بصح الله غالب، اسامي ماشي مشرفة، بصح الله غالب، الله غالب. زوبعة تمشي في ال live تاعي، انا وريت لكم راجلي، وريت لكم باش même الذكور هادو اللي ما يدخلوا يسبوا ولا ما هما اللوم عليهم. حنا كجزائريين الشيء اللي راهم يديروه العيب من عندهم، لانه حنا كجزائريين صفحة مكتوب فيها les délices de فازو، يدخلوا ليهم رجال ويبداو يشتموا ويبداو يقولوا باينين باللي انسانه حابين يحطموها، وكانوا هدفهم نساء دخلوا لل live وبارطاجاو عندهم بالعاني، يعني عندها كل شيء راهم داروه بالعاني باش يحطموا انسان. وانتم راكو bien placés باش تعرفوا هذا الشيء. الناس كي ما يحبوش واحد ينجح، هذا ما كان. وانا النجاح تاعي هنا خلاص، النجاح تاعي كان في اليوتيوب ça va شوية، ما حققتش الدنيا، ما تقبتش السما، ما بديتش في وقته، mais الحمد لله. ورانا bien في الانستغرام ورانا bien في الفيسبوك. هذه هي المحطة الاخيرة تاعي، ما عنديش احلام مور هذا الشيء، اقسم وان شاء الله يحرم عليا هذه النعمة، ما عندي احلام من فوق الفيسبوك والانستغرام وهاد القصرات اللي رانا فيهم. نحبكم في بزاف، و c'est pour ça انا طبيعية، اللي تبعت لي في الانستغرام نريبوندي لها، اللي تبعت لي في سناب شات نبعت لها. ما عندي علاقة مع هادوما les codes promo، ما عندي علاقة مع هاد les pubs، ما عندي ماني كلمة مهبوله، parce que انا عندي عائلة ولازم نتهلا فيها. نحب نخرج، نحب نحوس، نحب ندير، بصح je suis pas le genre تاع برومو، تجيبوا لي هادي les publicités، طلعي هادي، طلعي فلانه، طلعي. نقدر نطلع فلانه، بصح اللي طلعتهم كاع عيتك وحطيتهم كاع داروا فيا اللي ما يندارش، والعديان ويتحاموا. و je suis pas bien placée باش يتخالطوا معايا، parce que toujours يديروا معايا حرب. انا اللي تحب تطلع تنوض تسب فيا باش تطلع. المفيد حنا هاد المشاكل ما نحبش كاع نهضر معاهم، parce que نتو تدخلوا عندي باش نضحكوا ونلعبوا. اللي تحب تضحك وتلعب مرحبا بها عندي، اللي ما تحبش تضحك وتلعب وطيب ودير وكاعتك بقى على خير من عندي. انا ان شاء الله تعاودوا تولوا يا المهتمات، ان شاء الله تعاودوا تولوا كيما بكري كيما كنا. جاب لي ربي وبدا يروح لكم العيا تاع رمضان. على بالي هاد ال3 ايام كنتوا عيانين، بصح حنا درنا نتيجة هايلة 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 في رمضان، يعني كنا bien. وقلت لكم وعدتكم وما اثرتش معكم من الدقيقة الاولى للدقيقه الاخرى، وانا à jour معكم ب les recettes، بالضحك، باللعب، بالطلع ال moral. المفيد هكذا، وحق الله حساب للعمل، قسما عظما بالله العظيم ما عندي مشكل معها، انسانه محترمه. ونضل نقول لكم وحققت الشيء اللي كانت حباته. شعب يحبوا محتوى كان في هذاك وقته في 2012 وكاع كان يمشي، بصح لازم toujours تحطوا في بالكم كانت وقتها كان في 2012، انا تاني كنت في 2012. انا ما تبعتش هذاك اليوتيوب، mais كاين نساء تبعوا اليوتيوب نجحوا، كانوا نساء كانوا يتبعوا، انا ما تبعتش. بصح لو كان تبعت انا اليوتيوب لو كان اسمي راهو مع اسمها، ممكن اسمي يا في اسمها فات يا اسمي فات. وانتم bien placés باش تعرفوا لو كان بديت انا اليوتيوب في 2012، لو كان كي تعرفي المقارنة كيفاش راح تكون. انت شاطره، انت مراة وانا مراة، والفاهم يفهم حنونتي. لو كان بديت انا في 2012 في وقت الغفلة حنونتي، لو كان اني طروشت لكم المخ تاعكم الطروش. نقدر نقول لك حبيبتي، حبيتي تعرفي فازو، ادخلي ال over blog تاعي، les délices de فازو. over blog تاعي بديتو صح انا بديت في 2012 في الفيسبوك وكاع هذيك، بصح ال over blog تاعي بديتو في 2014. تقدري تدخلي في 2014 وتشوفي les recettes تاع فازو وانت قارني، انت قاري، قولي فازو لو كان بدات اليوتيوب في 2012، يا هل ترى هاد الانسانة ولا هاد الانسان كيفاش راح يكون المحتوى تاعها مع المحتوى تاع فازو. و les plats تاعي كيما تشوفيهم في 2014 كانوا احسن من تاع دوكا. دوك وليت نبارك لي دوك شوية برك، بصح انتم هذاك الوقت merci beaucoup pour les 200 étoiles، ربي يحفظك السوسو. هذاك الوقت اللي يعرفوني كانوا يموتوا عليا وكانوا يشجعوني sans pitié. كنا الله الله، كنت بتصاور بالتليفون كي نكسر البيض نحط، كنت نتعب اكثر من فيديو تاع اليوتيوب. les recettes كي كنت نحطهم انا في ال blog، كنت كي نقطع البصل نصور، كي نحط الزيت نصور، كي نحط العجينة نصور، كي نكمل الماكلة نصور. ماشي كيما اليوتيوب، ديري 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 وتكملي ومن بعد تعطي فيديو تاع 2 دقائق. انا كنت بال détail، وكي نعطيكم وصفات ناجحة على العام. ملي بديت les recettes تاعي وانا وصفاتي ناجحه، لانه كنت نعطيهم لهم بال détail. وكي بديت les lives شافوا باللي الطياب تاعي من 2012 وانا ندير في les 18 وانا ندير في les lives، من 2018 وانا ندير في les lives. الحمد لله وصفتي ما خليت شوربه، ما خليت بواب، ما خليت حتى حاجة ما درتها ولا مش live، ما خليت محاجب، ما خليت. نتوما راكو جيتو من الوقت تاع الكورونا 2020، parce que داولي الانستغرام تاعي، الله غالب داولي الانستغرام تاعي، ما تقدروش تشوفوا التاريخ اللي درته من 2013. mais عندي الانستغرام تاعي جديد من 2020، كاين بزاف اللي يعرفوني جدد من 2020. اللي تحب تعرف فازو تروح les délices de فازو، ال over blog، تشوفي بلي انا les recettes تاعي مع القدام اللي راكي تهضري عليه. تحياتي لكم، نحبكم بزاف، تهلاو في روحكم. عيينا بزاف وراح نكمل الكوزينة تاعي بزاف، وانتم صحة فيكم اللي راكم قاعدين مكسلين دوكا وراكم تشوفوا فيا، راكم قاصدين وراكم تقولي لي فازي زيدي قاعدي معنا. قسما بالله غير راني مريضه. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي، و bye bye، و merci beaucoup pour les 9000 étoiles، ربي يحفظكم.